الزوز مقران أفكر ويني هدران الهدرا يجيا الصفغ ديال السيو خاطر الدورا إلا يونيدنا ندير لي سنينينك ولا صفغ فيه غاما تمنم كرا إلا ند الحاجة قدونيت كنسقارنا كني أنا خدمني بردان أم كيخدمني بردان دي قادي تعداين ويك خدمني الهدرا الغاشي قصدغنا مكاني الغاشي كخدمنا مكاني قلان مكاني تعيشن يخدمن الهدرا يسيت مسفهمن انسات كيرا دا تدوغ من مسوق دا شي دوغ ما صوداش كانا صور تيخسينا صور الدايا إيه قالناس ويك خدمني بردان يمس بريدان ويك خدم الهدرا ذي الغاشي رقازان ذي الخالط قشيشين هالساقيني افتات كان يوم غاراقين ذا شارع ديسكيت بس اقلا غاساقي 13 كفورار 2021 مازال 3 أيام قوسان 13 14 15 16 مازال 3 أيام قوسان ايوا سكواسي غدي في كان تفات لا سكواسي دي في كان تفات le 16 février 2019 حدثا دات تسوم الفاندو يوسي تسدى ثرا والنادي قد يروندين روندين دوغالان دوغان دوبريد حون ربي ثلاثة داف ناقتا مدينت خرطان الدلين اللي القفاين أكن ملان تقشيش تقشيش هي غساقيني الدهدرق الكوماسي روحي ومن بعد دو غادا علي مشطوحة ني غادا هضرة في روحي واسمي مشطوحة اسمي ساعة 13 سنة قد عمري ولا 15 سنة ومن بعد دو غادا غادي قادي ساعة 13 سنة ان 2019 ثورة الحقن 15 التالوف تاقي غادا داوي خاطرين راه ونديني غاكاكي في روحي في الضرايدي ارمي في الضرايدي اراد تيديني غير غاشي غاد علمن ذا شي قدران دا حسناكي قول ما قل وقتني محسوبة امتورا ميتورا ولاش رصاص ولاش بام ولاش لي زافيون ولاش هيا ماشي كيف كيف مي غقلا اما كنت الكيرا اما كنت الكيرا بلي غمكرا نكس النرد تقبيدس النرد تموت القبيد اجري فالصنة تنرد الجبنة ام تصدمي تصدم بورتفاينك تصدمينك واستريح راه كان كقلوضة ملوضة قبردان عندها تقوضة تسرح انت فارس نقاريس ديال الجبنة تي مغارين قارن تكشيوي نسنت كشيوي سات يجري صور دينيس تصدميك صور دينيك كانت تفرض إما راه تدو القمارشيين السوق تكمو مسلموش ناكرن تامور ساكنين تامورتي إذا قدو غادا يجري فالصنا تنقش تنرقم تنفرز يبرزان نغرقش غادي السن نخملي زيكو هاد النرس كل شهر يجري فالصنا سوري فكاد ربي شواش يسال النغ ربي ديف كان غادي عبدي ديف كان توري تنرغو اللي غير عبدي جاينا كان زوال نقاضة كيف كضربي ما إذا عبديك خدمن تاقي ما يهدر غاكا كيني إذا عبدي تيتبن تيخدمن إيه إذا عبد ولكن خدمن ليكولات العالي لي زيكول لي زينيفرسيتي العالي يدي الصفغن يرقازن ذكرنتم بلي تاقي الصفغن ديال الحوايج إيه أفروحي قرختي دايما زمر ما ستيل ما كل فيديوينو اسكوسنا 54 ساعة 13 سنة قد عمريو اسكوسنا 56 ساعة 15 سنة قد عمريو امتي الضرية دي راون ديني خدم غير دواس اتنا عجب ميانا الصح دالو بتاقي خدم غير دواس اسكواس 50
6 أرمي 57 أسقواس نزقي وتدار تدار قلما سيزقاد داكاك المسان دالاكا قروي وترك المساجين جيو الطغمارس سلالكا يرومين الكازيرنا غير رومين نقرس كسوي حني الزمر ما تسقسيم يقال يسعنا كاد عمرا كينو خاطر كوما سيغ تاكوازا اما كنفوكن صحابا كي عمرا كينو يقال يلا نيجي محسوب يقيموش ما الور دي في كاتغا كي دايما قرغاوند يلتي كلتا قوات ربي إلا قد شاف ملعبة إلا أنا كان مثالي والنيجي ويا باللي غيقاد يسعى الزهر غران هاد كتبن شطوح باللي غادي يدين ليستوار نتمسني الكرا روميين باللي غادي يبان خاطر ما جامي قادو نسينا راه غنزري ورا هاد كتبن الكتب وإذا قال يكتب إذا قال الصخر يكتبن إيه لانت سناس الكات يوت الجهة ياكي غاكوشا كينو فتا ما تزلمات يوت لا فتا ما كينو تيفوس سدارتا كينا خليك تلمس إتا الكياكي لنا كاكي تسمى تيفوس يال 8 أداوي الماكلة غيويكي لنا كا فتا ما تزلمات لاني بردان خاطر الغابة درار لا الطور سايندين الو يمكن نخدم يعني الكورالات المسبلين المجاهدين نكات كان مارس فرنسا مكاتب الصوفا ضقيم كان بلي غادا عدين العسكر داوين الماكلة غيويكي لان كتاما كاكا نروح سرغاشي غاوين 16 15 14 مدن سيكزيام البالات البينسات نكتم بريد كي خدمنا كتاكاريكا شحال تيكل كبرداني مقران توضل سيدي عايش نهار في قرية صنعاء القصر تفض بارينا بريد صوفون دسور كسويحني ماشي الصواري نخدم نقاز بريد نغزكي نقرا قمينات بلي غازكاني مرة دوني كاميون العسكر نجيني شطوح نعضل الشطوح نعضل قيمن دينا غير ما رونجينا بريدني سوم كراعدين روحنا داوين الماكلة يوزني إلا كتامينا كين يحسن أمكي خدمن كسويحة النية إما راه دافن أبريد يدرم أجيني كاميون ساد روحن أفوضار يقرب خاطر 3 كيلومتر 3 كيلومتر هاد روحنا سادار داويني مغارة نار شونس الديار مثالي وكادي ساعة 15 تاوينا كسويحة النية ساغ المثالي والجهة 8 لا 9 مدن 15 سنة مي تاوين من 16 17 20 مغارن 30 40 سنة خاطر كسوياتني رخوانا قادي ساعة 45 سنة تسمى دي مغارن 50 سنة دي مغارن أري نهارنا كل غشي مادام كاني غندا نسدر ماكنا بريدني العشية أثنر والله ما تبغى أمنتي هاد السوق غادي غير مادام كان يغز غا كان ضكيضني غادي غادي غازكاني غادي أسرخ وكي صدرا أسكواس كامل 56 رمي 57 في اللي واكيني ذا شو ماشي ياليط سيكل ديك 8 اسمي نعيا ساك سويحني واحد 8 يضنر ذي المثال نعيا قلت 57 نعيا نخدم إطواس يقسن ما ريفيش زمر ما تسقسي ما في ريفيش كيف دراكا كي دخلنا ريفيش هادي نشكر داسن الجنود وذمن قار كسويحني الجنود الجيش الوطني الجيش التحرير الوطني ضرما دا غير صوت الجيش التحرير الوطني انت تقول تورا اقلاق تورا خدم دي في دراكا دايما باللي غنوضو صار الصح نوض الدولة الحق الصح تقبيلي تدخل من الدولة اللي علي الحق زي في الدر هكاكي هي العشرة هي متصونة دروسية من با 8 ما مدخل مايو 3 تعود غطيط باللي كيزواكي دا مانيفيستينو إذا كان دالي هاكا ولاش ندير مانيفيستي ولاش أنا على لا تسرغ زعفي وابتاكي أنت وضعيتات اللي قذاتي ودينا سنين ذا شي يغنكا ومغرقي الدروشة في مانيس
إيه السويعتني سمين عيان واحد 8 يضع كند المثال ندمد ضقيل كشتوى ثلاث مسق الكانون ديالنا قريفيش أمكن نخدم شاف نظام شاف المسبلين كسويع خاطري إلا شاف المسبلين إلا شاف نظام وين كل فلس الماكلة الجنود تشكر داسن قريفيش وين سوين بلي غاتشن القادة تعدينا ضروحا شاف المسبلين زنتا تشكال سيدي دعسا دعدي الجنود لا دعدي السا تعسا ياليض وين شاف لي توريست المسبليني يالي ولي ساعة نقول ساعة بشكات نكون يسي مشطوحة لا ساعة شما نسدو يسن هذا وين يونو مسبل يونا أمي كيكسيني النار العسا نغارو سترمو بري سمين عيا سوارش نسلميتا نخدم يدواس لاش نخدم ندمد لي كارتي دونتيتي كسويحنا خاطر يا رومين كسويحني سي كوماسي ديران 54 ديبي 55 حتى 8 مدين كيرقوني ساعة 14 سنة سوي قد يساو لا كارتي دونتيتي بلا كونترولين العباد الزرجاشين نوزي هنا ندير لا وهنا ندير لا وهنا واحد 8 يضنا ندمد لي كارتي دونتيتي نجري حتى الكانون نصرغيت بلي مع شاغ دفني رومين نقيم كتا دارت نسدو دي مسبليني الكواسان داي في توثق ومن بعد 3 سنين قدرار 3 سنين تنوثق الغوار ضقيض نتعسى فيش كان نروح ضقيض نسدر مبريدني از كانو يتسافنا راه رومين ولا شي تروحو ندير لك هاد السويح ودا شوك ورقاز راه دفن حشاقي من 1 من 4 5 كسويعني زي قادو نسكزراكوي زي قاد يعدنك 70 دا ساون وزمانا الحركن وإذا كنا نتساوينا راه لاش يخدم من العسكري فرنسا كسويعني هذا وناد سبحانه كنت خداتني تيدي تساوي خداتني غير تساوينا راه مكان ندرس دار مكنه بريد قالني أثني دار انت نرونجي تعديني كاميون نسا إيه ساقي أفحسن سما مشطوحو خدمة مرتين ضقيت دكواس أسكواس سورة غطلبغ يقاد ساعة 13 سنة عن 2019 سورة نزل حقا 15 سنة سورة أي قدني غاكا في الروح أيوة عاد الصاغة ما دير قلولا الزهير دي الوقت الزعار واللي غارق سمدينت واللي غارق نيختي دا شحال يبردان سودرين تدار شرو قندات لا دكا العسكر تدار قندار ديال رومين خدمن لكا تدارتني وزرين راه كل كيرا سي مدينين شرو قيدي زغن كتمدينت انا هضركا فقبو تمدينتي واردينين تسويق قرختي دايما يقاد زيني إلا نرمي لا تلكازانا القبايل إلا نكتمدين تقبو وزرينا راه 8 سنين الكيرا وتزرينا راه الراون سن الصغار نتناكو يسيسن غار نتاكو يغزر مقران كيف تقرات كيف سيدي عايش كيف القصر كيف تمديني انت مقران الغزاز نتوي ذاك سينا زاداكو وسيدينا راك سلكيرا خلصن شطوح الاشتراك بالسيف اللسن الاشتراك النيا زعما الاشتراك هكا كيس نقارك سواحنيا لا كوتيزاسيون اوبليغاتوار سواحنيا زعما شحال تخليسن يمسيورا ولا شاكويا 40 دورو ايسلاني كيسان 40 دورو 2 دينار 2 دينار نتورا 2 دينار يا الشهر الا قاتي تفكر باللي غتسدو الكيرا لي في سقارن لي نار الكيران ذا الصرف يدقني صور دين الكيران إيه سورة اللي جاني لانتورا الرشي تقشيشين يسعان تورا 15 سنة إذا قد يوضواس اسمها تعوض 40 سنة 50 سنة ناقص 60 سنة هكا أم حسن دا ساون 80 سنة أتفرح مسيارة ونون السيني مقوس مساق 15 سنة زنكي خدمة مانيفيستي عقضة بلي أسيدي تمور ساقي ندو للحق
لا سيدة تمورتا ديال القبايل الدولة الحق الديغ خدمة ماشي غادي ياوض سما تعوض 40 سنة نا 50 سنة نا 60 سنة انقارو ما يلاو يخدمن اكيد ما كاين ذا شي خدمة شي يعروا ولاكي ذا قبايلي سليفك السويحني ذاكي ذا شي اللي كانت تخدم قدام ربي غنكون وصيغ الكل ثورة تنسعم الزهر كسويح ثاقي إلا الزهر ولاش لي زافيو ولاش المومباردمون ولاش لي كانون ولاش وذاك اللي غسخون هاكنا داسن خاطر كنت تقوم دي بركان السينيغال كوردونيس الوغ ولاش الخوف إلا الخوف رضا لا تسوي ابدا الحبس روايات شغل الحبوس ولكن إما تروح مانيفيستيات ثورة إذا قاغ خاص إلا واش لي الحبوس مي إلا قنوت كان نصوغ خاطر ماشي تقرا بلي نخدمت الدولة الحق خاطر تيشرط وليش تيشرط نسارا يزمن يا التيشرط إذا قد ساو يزمن إذا قد نعتبد زي شو تيكلتاكي انتي زلات طابليناكي زلات لي ريزون سوسيال لاني قاعد يخدم اللايف اسنيني قاعد نخدم اللايف دوبليت اذا كل تخدم لي لايف ني لعبه كل الدران اذا قا المانيفيستاسيون اذا قرات تزقل ميوت قشوش ميم كتادات نيختي ميم كتادات القوس الجماعه هكا قام لي الجماعه زمرت دارت تقول مالان ميا مدن ما فغندر الليكول نسن الليكول كل ما تدار تقول ما غاد روحنا الليكول نقول ما الخلاص نسن يرقاز نسن الطوفات نسن الرشم شطوعا نسن تيقشيشي نسن ردينا دمليدنا كواردينا الزاخ اللي كلنا غروبريدني غالقهوة ني نقول ما اخي ساعة ونص الدين ديالنا هذا عقدون بلي إذا قد يدي الحق خاطر تورا ما عقدن لاني قاعد يتفيلمين 500 تصبحت كان اليفوطات تصبحت كندا تصبحت أمريكا تصبحت أوروبا تصبحت قهرانا تصبحت الجزائر هاتسان دارتينا نتغاشينا فغنط طلبنا الحق عتينين تلدا شقدرين يضنا أمي برزانا أمي غزرانا أمي زوردونا أمي خمنا أمي كولاتنا غتسكم كلش تعقبهم يلتدارت تفقنا كني خمنا تعقبنا كانت تلدا شقدران إذا كان خمت الحق إذا قد فك أدي فك في الباطل اكتم دين وراهو يقادني ساعنا كنتورا 15 سنة قد عمر نصن الزهرة ديال واش ما تعوض من 60 سنة 70 سنة السنة ديال روحك تفرحت روحك السنة خدمة بلي تلت الدولة نخدم الدولة الحق إن خدمت أمور تقبيليت الهدرانا أن خدمت لا إيا ماك سوا ناس مرة نخدمت الدولة الحق تموت القبيل وصريخ على ما تقبلهم نكي غاسي دينيغ نكمل سفر اسمانا نخدمت الدولة النغ القبايل سلا بوليس النغ سي بوليسي النغ الجدرمي النغ الارمي غنخدمت الارمي امتا جيني غندت لكاكيان سين تمورتني مقارنة كان وزاين لإسرائيل زرا من المينيتير نسن ثمطو ترقاز إما راهو 18 سنة دار نغرس العسكر ولاش كنا كان خدمت سيرفيس يرقاز نخدم أكني تروحنا العسكر نخدمت أكني غنربي تنخدمت ديكولات العاديين يرد نصوفغ لي زانجينيور العاديين هاد نصوفغ الطبات العاديين كلشي ديفون هادي الحق وتروح ذا بينا الجوج وكديتنا غير وتعقد فلاك ستوفا خاطر تهضر الهضره يا كيني اتيلي تموت القبايل قريب فاسنا ولا تقشيش داقشيش الدوله
مور القبايل تيدي جريفة الصنغ يلي وين زقنا تيدي الدولة جريفة سنيك الشي شارع يفوتين شارع يختار انو فرد فوتيض انو فوتيض راه اللي راديو غاديين تولش اللغة نيال قربان الصباح رمد الوحدة كيالنا 12 كيالنا ساعتين الصباح راه تفكر راديو ناغ تلفزيون وصل دارا وكل يهدر يعني حاشا ثاقي غيسي كيدور ويماك الباباك كي رباس الهدرة الهدرة ينيك العدم ينيك تا ولاش نيك وكي وقول مسيخة ردي دمن رضا وكي ويمسيخة ردي دمن مي وين نتساوينا كنو قديمني انت حسب يا ربي هكذا ساوينا ما الا ودي يروح عندي فانيس دين قبو ناق القصر ناق بقيت ناق تيزي وزو إلا قصر جمن إلا ولا كوار جماعي تلاني قاديك السندش ذا شي ذا رجام ما تفدخ ذاك انا غاتوطودنا انا الدمر كيبروشن كني خدمنا كني مرة روحنا رواندا قالنا كاو خمر ربي غادونا لينا ذا جمني يبكي هذا وين ايش قلنا ريبكي توطود اي خميسي قلنا روحنا 5000 كيلومتر غادونا لينا الشيطان تقرا الشيطان ترونكيلا هي ذا شرد أدرنو نيغوا كاكيني نكحسب يا ربي يقول دي الوقت بلي وإلا قرا نسرح قدام من ربي نحبس النق ويدي إلا قد زوير غاتانو الزوار غارا قيم غير مثال مسلا فيديو ودرا نحبس النق إلا قد ند نصوفغت أنو تولي مويا مكرد فغن تو تسويت أنا هضر غا في نحبس زريغ بلي عدنا 100 غينحبس قلان أفنايا في الباطل في قادي دي هضرن باشو وإلا قرا هضرن يقادي يصران وإلا قرا هضرن تشون الحبس وكا من لا نسينا هني دادر إلا يون زيك ذاك الأوروبي قلا باري قلا وفين السبب اللي اسمي خدمنا كان الفوتني كان الفوت وموا دابريل 2019 يخمد الكاغد وفين السبب يسرسك ما سنعشك خدمة كني وكيف تهدر هكا ذراشي نكاس انت ما شاف الكارني في ثقوين زرا ما فاش في ثقوين خاطر يسنك لا دريسات دقيق الأوروب سورتو البارينغ مارسك تمورت فرنسا يسنك ولا دريسات عند الزغن وإذا كني غدي خلينا كنت أموت وغلو لوتيلات داكي وغن الكوميرس خمن لي جوجين يسنيت ناكو ذا شي خمن ذا شي يغن يسنيت سلا درساسا الوغ راه مكاس خمن كوين تا الحبس أثاني يهليك أسنفن ديال ما يموت ناموش أدي بالدين أدي بين عند ساعة عند تقولنا كل مليار نسن لي مليار الدولار ماشي لي مليار دينار الصرف نوتيكي ورا وين قرنص كيموراني نقرنص لامونيت سانج الصرف كان وين ماشي الصرف وين حساب على هذه الصوردين من كل يوم ونسعر القيمة ونسعر الصرف ونسعر القيمة سورة زي فين كذا كنخدم تمور القبيل نخدم تمورتي من النار باللي الصرف غادي يساوي القيمة هذا ديش بوق لايا انا ديش بوق الدولار ديش بوق لورو اسنو قمس سوما نامولش الصرف هاكي ساعة كاتورا وين ما يقارن لامونيت سانج الصرف دوكان ولاش خاطر الصرف هاكي تقيسينت المنداز الغاشي اللي تتصرفنا كي تاونا كنقل جيبيك زينك سوا كان الصرف نير يسوير إيه هاي قادي ساعة 15 سنة شمرتي يغل النوان هكاكي شمرتي يغل النوان هاري نخدمت الدولة الحق إيه وايظنينا جورناليست نيرنين وين يخدمنا كني هذا جورناليست أنا تموت نيرنين تسلي كان فرونس 24 تهدر علينا عم كيسقانا كني وقتيشني أو فانا الصباح خاطر وينا يهدر التلفزيون نيرنين إلا برا فرونس 24 ألون إذا قرا سماناس ذا خبيث عندي ذا خبيث هكاكي نوزني ديجا لي مينيسترني سا عندو بالناسيوناليتي
ماشي يخدم يتساوي دا جوال سوسيني ورا الدار خدمية يخدم الفرونس 24 اسمي خاصح هي لما ترونجير لما فوسا فراني انا خصو فوسا فرانية كي فوسا فراني نكويدا فوسا فراني اني يغنوك لامريكا كاليفورنيا وغنساكو نيويورك وغنساكو واشنطن ساعندنا لي زوتيل وغنتنك كلوروب كلاسبان كالالمان كلا بلجيك فرنسا كالايطالي وغناكو تلسكان يتمورس وطالي ثلاث مورا النظير تلك كانت تمور تقبايلي امشي تشعوجين ران تمغارني غاكا من كي ولا شو قلت صارت كلش ويقيموا مزورنا الويد صارت ماشي القبائل كان يسيخمنا كان خاطر كي ندير لك الحاجه انو نيتي سمن كنت سمنت جان كلشي قراص هي كون يهضو ربي زلزلت كرا سورتو الحصون اروان شتاقتان هذاك قيلا وتقرقر ولا شي هذاك كاع حضرتي منو تقام ما كان اذا قد فغمر برا وتفغ طراطاس وتروحو ترى غير مدى الجزائر قيتام وتروحو تاع تمانيفيستي مدين سلا توزرينا كي دنيا كي يالتا دارتا تفغ لي كولينس سورة سي تابلينا كينيا لي فيديو كي تصوضن تقدوني كامل هاك تسجلنا تزرن داشي الدنيا في حالة تروح مروان داي بعد الحال ملق يالا تاغيوانت يالا ناس سيلي كومينا ثلاثة ادمينا خمسة سورة ماذا قلا صوبان 4 5 لي كومين إلا نريف قبو صبنا وقبو بلي أخمن 100,000 الغاشي 200,000 الغاشي 500,000 الغاشي معنيش نعمولاش سدر تقول ما فقد 300 مدن 400 مدن سوارة ونسن يا ناس ويدا كاتي اللي الفن المانيفيستاسيون خاطر ما هاد المانيفيستاسيون حاشي قادي ساعة 20 دا ساونا 50 سنة جدا فوندولا مزيش كانت صفغاض سلطوفانا سي مغارن ستمغارين سي خالات سيان قاز اكوكو يلا العمرة دي فوق أدقلون ميم سلطوفات نسن في غال نسن أدفغن تلخا أداوي الطوفانيس ذا في مورا غاهني والين أني تغلظ حاشا أغيظر نتغيظ حاشا عيونا لك عيونا ماذا قلنا بطلاين حاشي قادي ساعة 20 دا ساون 50 سنة في مورا نيرنين ساعة تولانوني مشطوحة ساعة مغار ساعة 4 ورا ألا تشوفو راني قادي يزور راني خدمان ولا شاس الخدمة دايا إذا غنتسا الكيران راه نخدم تورا إذا هاد نفغا كن مالا نيختي ديا كان قلي فيديو نيرنين ما إذا قد نسدو غي زكارنا سيغطانا سيوزرنا غولينا غي غيالنا هاد فغنا هاد مانيفيستينا ثنيد الصوفا ثلاثة يرنين فيس قانا كنسروميس إلا قيس أي تعفو مديني غاودا كنسروميس les nerfs de la guerre c'est le finance بلي يقادي لان دينا ذين كتموه القبيل زريغ لان يقادي يخدمن الحواري ولا شي نتا كان واشنطن لان يباتروني لان ذين قادي يخمن يفورتينا خاطر عاون تيكين ونيك السيستم هاكيا سيداق لا تاكس سينا غير خمنا كان 54 62 ولا شي بدون نخلص راه توري إما كوماسي غير دني على الاشتراك 40 دورو يون شفيع ديال مغار كما 55 مازال مير كان يسايا 14 سنة كدا عمريو يا الشهر محسوب الزنسة يا زيت بلا داوي 40 دورو بلي تلحق الشاف النظام الكوتيزاسيون
ولاش ونخلص راه يقادي لانك الغربة يقادي لانك فرنسا كسواحني زنوجني دي خلصن الجيرة يقادي لان الغربة سلي كان دا خاطر يقادي لانك تمدينين داغن نغد بلي وتووسنا راه وتنتورتورينا راه مي خلصن الحقا دي صوردين خلصن إيه تورا معلمني يقالني ساعنا كلي فورتين أطف دينا دا دينو فرو أما إلا قد خلصن إلا قد الحقان لاني قد ساعنا يندين أما اللي شيروجياني أما الطباني أما اللي كوميرساني مقراني معلم لاني قد يقرن قويد ميمشي قد يسمى إلا قد خلصن بلي هادي ومكرا مانيفيستي ولا مكرا عيونن يقدي لانك الحبسه مكرا نخلصني جورناليزم نقدر نخدم راه بلي نكوماسي سورها بلي مكرا نثبت الدوله الحق الدوله الحق زمرة تبد ثورق تمورت للقبائل هادو غدا ارتدوا في الله على مكه اروا وراه هادو اخرى هكاك اللي على مكه إذا غنخمس كرا إلا ندير موين مي موينا سنين نوض تبنى غي وليت الونا أساسا أمزون الخير أنكود عمال يتسومغور واقي زينو فرو أمزون الخير واقو يمسي خرادي دمن اسمر يمسخ دي دمن داغن واقي أنا عاود خاطر دي شتي كان السيقلة واقي وسارتي قيتي دمن وعروريس ما دوينا نينا منزوني خمنا كان كترون تروا الرسايا نقال وقيد عدا مقدي وني تشور دي دم جزائريا كلس قرعه ونتي تلت كان شحال يقنغا قسميت خدمن كترون تروا تلت حسبت شحال جزائريين يقموتنا في قدراس يقنغا وينا ديجا 62 الرسايا نتا كاينين غان ينغا ويدي يقموتن فلاس انكي بليسي غا في قدراس أبكي دير العالم أمكن تبغى ما تحمل غاكاك وقبل غا تحمل خطر كون ديك خديمين لا نخدم الحق تيقى تحمل تساوي غدا خاطر بليتي غابكي دراس ولكن يمي طلق البطريق خدم 59 سنة هلا نسدوك 59 سنة أمكن تبغى ما تحمل غاكاك أمكن تبغى ما تحمل غاكا هادي روح ورقة زايديني أحسن أشور وتحمل ضري العدم هاكي أمكن تحمل غاكاكينيا إذا من يوزن فلاس طيل البطري يخدم الحياة هو قلي عاشت قسموثني دوين نوغا كني بلا ضروحنا السنقارو أيديني مشروع تحمل ضرا إيه إذا غنخدمت في العالم كي أم تشكي ثقار ما كايت يلتمور ثقار مرادة إشكال ضروح الرادة غداوي 3-4 كيلومتر كتهري تغزين أمكن تكوماسيت تكوماسيت تموت طليت زكس السجن هذا بركانة تصل دير راد من بعيد أمكن سنقار ألا تسدو الرادة تسدو دومان إيه المانيفيستاسيون إلاق واقي إذا عدم واقي أخي تمشطوحين كان كاقي إما ندفغ 100 مدن 200 مدن 1000 مدن وإذا قرا يونا ذي قيمود تاولا يوت كوا لا على ماكي كوا هذا يون تمطو تقشيش دقشيش إذا قد يوي يوت ولا تخلص وإذا قرا قاد يتخيضن وإذا قرا تساعدين إذا قد السونا داغن تمشطوحين بلا تيدي وخشيشة مشطوح تداوت مغرنا تدوق متعمم تاكاكينا تدوقم وموذن زنتا ان دينار ندينا ان دينار اتيدي غيون نغيقاذني ساعنا كني نظراني قادو ساعة اتفرقني لعبات اخاويتي بلي اتزرد المانيفيستاسيون اتزرد لا مارش 100 مدن 200 مدن 400 مدن بعيدة تقولها سيني مي قرنا رادا إما رادا سرادا شرا قوانتا دادا إيسافن يغزران وناس قيران زينو فرو دابا ذاك الطريق الرادا أفا عنتسا شكي غير الطلايا أدروحن 500 مدن و1000 مدن 2000 10,000
أتزار الكوينتي دمية مدن نقتلت 100 مدن وذني أنا كويت ولاش والكويناش ما أتصرك دينين دينا كنت كي غير دوايين إيه الخدعة تم قرانتي ويديا يطفنا كذا موت مدنا مرض فغنوي في مدن 20,000 مدن 100,000 مليون الغاشين ولاش وين تيدون قوارا وموت أفوق الرويس تم قرانت تم شطوح أدفنا كل عباد أكل ملان ميمي قد يقوين المال ميمي قد يقوين يا خويا دو خمس دعدم أفعلوا ريس تيجي ميقارن بلي هذا وين الحقيق في الصواب غاشي يرنا يدق الحق غادي يعوض غادي يغالى بزاف طلعت موتني انا ويت الذنوب قلع قويها كانت الذنوب قل رواحنا وكايني كتزمريني كتنقليني كزوراني كغزراني كتمدينيني هاد الناس صواب الارقام إيه للسازاقيني إلا قد يقيم وإلا قردنا درس الفاندويني تسمى تجرى ولكن إلا قد تسيدي كلاس ولكن دا شي دي كوماسين أنا سيدي علم الفجر وكي تسمى يعلم الفجر يعني اسمي يعلم الفجر ان 2019 للسيز 2019 الفجرني ودي توعلم راه كتو كورث ناك قسمتينا ناك عنبه ناك كفكايت ناك تيزي وزو ناك وهران ناك بوسعادة ناك سطيف ناك البرج ناك تلمسا ناك بالعباس ناك تيارت الفجر يولد كسمدينة الخراطة ناك تدارت خراطة يديرو الفجر ومن بعد وقيلا الديسات ناغ الديزنا في دنا كان خنشيدا لأن يودان شيخ لا الفجر يولد خراطة الشيخ يودان خنشيدا يولد يتجن الصباح الطهور اسمي الصوت الطهور سي الفيرماني تم قران توكو عمي تقول دا زاد ولكن غير ما وزينا جا خمس سكني قران سناكاكي روح عند لا يفيدني غاكاكيني الفجر يولد خراطة سميتها سكا اسمي إد اللي تولن تموت القبايل الفيرماني تم قرانت الليني مزوغ نسن الخفارات نسن كما ستوخر تاقا نصرا يساوي نسن سرحند اسنا لقت مزيان إخرطا حاجة دس تسوم خرطا ويزني داروندين العسلامة نسن مرحبا يسن ils sont bienvenus صافي نهضر والو مي الشيعة ماشي دايرة نسن نخرطة عقلين نيختي نخرطة ماشي قبو ماشي نفقايت ماشي القصر ماشي قهرة خرطة ايه بخرطة يحيى الناس في بخرطة أكني دنا كني إلى فالي لا سمامة le 56 المزية إلا وينا ساقي كلشي خسر إيه 5:39 دقيقة 39 دقايق إلى عنوان موسافي فاقي إدني غاكا كويس السلامة فكرة وين يكتب عن تورقينينو يقعد يحملنا يقعد ماذا كنا ربي ثلث سنت المسفوك الطاس يعني 39 دقيقة يا الحال
بلا ستحصدي يوان أرما يفوكت السادة غفت ولما بتدرتي وقل ما تريدو درغمي هذا ثنا ربي يا الجماعة إلا قد فغن لاني قادي سانت تجنجون تاقي مهدر غاكا كينيا زمر انت تدرني قول ما تسكن لنا كوي الدنيا تسكن الغشين سن ضعقضن ادينين ميزيريا غنيوثن خاطر إلا قرا ديني نقلق نونا عقلق نربح انقارون ديننا قول مني انقارو زكسن هذا سلحق لاكارد ريزيدونس كيسيو داري جني كيعقل كلش لحقاش كان لاكارد ريزيدونس يسار يروح لكندا نغ لامريك نغ لوروب لاش يخدم هنا كني يانا خاصها تروحات جامي ساعات القيمة هي القيمة نغات نخدم من يغاون ساغ القيمة 56 سنة ملي غدا كينيا سكدبا نغ السنية غتولما دار تقول ما السنية مليح مليح لاش لازم تقارغ ميم لي جان دينا الكواسم يكوماسيغ تروحو غادينا تشوغيلا انقارو زكنا دي مكتين لاش دي قارح حسن السيالي إيه أسلم غاك فلا وني وانا مشطوحة من القرآن أم غارت إدوراري سي بردانيس إغزراني نس أسلم أفس فاميلتنينو نيضنين خاطر ساغ سنات الفاميليات يوستدر قول ما يوس سينا تسرسيس لافافاس بغير بلي هادي مغور مليح هاد غرغا فكرة كواندا إلا ومغناس لافافاس دا قبايلين أسيني غروح دال العالماكي روح دال العالماكي غي ما تروحض أتعقض تخدم لا مارشا ويتي دافعالو ليك إيناس نلغاشو تقول إيناس نكل لافافاس وتفار ترى وإلا قرا تفر ما خاطر زرغا رضا يقاد يقارن دا ميليتان زرغ ميم التلفزيون ديفوجي ان ميليتان بوليتيك مي ولاش يسمى عندها إلا كان بوليتيك إيمانيس ماذا قلاني لي ساكو بوليتيك ياليون إيمانيس إيه إني سبب وثناني سمي عقلنا ناقصين مقارنة كنا خاطر تشكال طيلا غاكا كاع والله ما تبغى ما تمن أراني ندير اللعبة ديال التحقير يرنا ذا مكسا سنسلغي ما درنا لا تلفزيون ناق كريلان التحقير أغسن يرنا ذا مكسا وتغتاج وقتها في إيماني ويدول لي غيكسير ولكن إلا واني قارنكني نقارن الحسن قول ما ذي الحفظ قرقازي كي رانا علي ذا رقاز ذا غنساك 62 راسا 1962 شرا كوينين نرا ذي البريزيدان ناخذ المينيست ناخذ الوالي ناخذ المير ذي الحفظ قرقازي نيران يقرن علي ذا رقاز الحفظ قرقاز يقرن علي ذا رقاز يوم بعد ويداك أساسن دي تروح على مار بلا زنديني خمسك أنا خمسك أما تشدوني تروحوا من بعيد تروحوا لواشنطن ناك باريس ناك الألمان ناك روسيا إدي تروحوا لو أكاخ المكا إيه أيا روح السنة 44 دقايق الناس الهذورا مغالات اكسدوا غادي يرنوا إيه ثورا غاد حبس غدا السلام ذا مقران كن مثل مليون ذا مشطوح ذا مقران قرور من الشهر قد عمريس المدوني ساعة 100 سنة قد عمريس أكل قبايل كرا قواندا مثلا أرتيكل تنيان إن شاء الله أدو غير غدانا ونرد غير قرين وناكا كيني ولكن ذي الوقت دينا نكا ماني غاوند
شرها سكدبة يعني شمو يخص ولا هجمة ما يخص شارية وتصوضت أقلي قريبة 20 سنة يوم خديم غارة تخلي سنيار و30 ماني غاوندي إلا كري يخصن سكدبة خصني سكواساكي سورا عدو سكواساكي محسوب كموزري غارة الماو ثمور القبايل خاطر هي عندنا تروحو تغيما شهرين تغيما 3 شهور تغيما شهر ونص تهويسة زرت صار ما قلت غاديني تصير دارني وقلقاها يعني خاص هذا هو غادينا الهضرة اليوم واحد بصغارة دايما خاطر ساقيني هذاك قلني غاونت تجيوش لا فيديو يا كان واسمي ساعة 30 سنة قد عمري ويكش من هذاك كي يوغا يفقى تنكود عمالي جزات زي في يرزقك كي قرين وين هي عفوسية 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 هاسي كنت إن شاء الله.